غنبداو بتصحيح لا بارتي 1 لا بارتي الاولى في هذا ليكزيرسيس نيميرو 3 ديال البكالوريا. On a la fonction g de x égale exponentielle x moins x et on veut calculer la première question la dérivée g' de x pour tout x de r, c'est-à-dire r, يعني la dérivée. Alors la dérivée, elle est très simple. La fonction g de x ailleurs, d'accord, exponentielle x moins x. Donc la dérivée, il y a la dérivée de la kamla, c'est-à-dire la dérivée de exponentielle x moins la dérivée de x. Alors كشفنا في الدرس بأن exponentielle x la dérivée ديالها هي exponentielle x ناقص la dérivée ديال x هي واحد. دونك كنلقاو في الآخر exponentielle x moins 1. مزيان. بالنسبة لا question 2 يعني هذه petit a, étudier le signe de g' de x sur r. La dérivée, quel est son signe sur r كله. احنا دابا لقينا لا ديريفي ياك هي هذه exponentielle x moins 1. أول حاجة كندير وهي كنحل المعادلة جي بريم دو إكس إيكال زيرو، يعني الدالة المشتقة فين كتنعدم، فين النقاط اللي كتنعدم فيهم. فهاد المعادلة هي هادي غتولي إكسبونونسيال إكس إيكال 1 وبالتالي إكس هو لوغاريتم دو 1 كيفو زيرو. دونك بار كونسيكون لا ديريفي elle s'annule en زيرو. أو من بعد on vous demande étudier le signe de g' de x sur r. يعني quel est le signe de g' de x. حنا لقينا دابا لقينا g' de x s'annule في زيرو ياك، و g' de x هي هادي. ها هو الطابلو د السين ديال g'. دونك x si x égale 0 la dérivée est nulle. si x est inférieur à 0 صغر من صفر ياك، dans ce cas l'exponentielle de x راه صغر من واحد. Donc, la dérivée, elle est négative. Par conséquent, le signe est négatif على المجال moins l'infini 0. وإلا كان x كبر من صفر، يعني كينتمي لصفر زائد ما لا نهاية، فالإكسبونونسيال x غادي يكون كبر من واحد. وبالتالي لا ديريفي est positive. D'accord. Donc هذا هو لو طابلو السين تاع لا ديريفي ديال جي، يعني جي بريم دو x. مزيان. من بعد calculer g de 0 et dresser le tableau de variation de g. قال لك هنا le calcul des limites aux bornes n'est pas demandé، يعني les limites ديال في moins l'infini و في plus l'infini ما نحسبوهمش بلاش، ما مطلوبينش. alors g de 0 g de x ها هي، دونك غنعوض هنا x بزيرو غتولي اكسبونونسيال 0 موان 0 وتنعرف بأن اكسبونونسيال 0 هو واحد. دونك اشنو غادي نلقى؟ غادي نلقى جي دو زيرو إيكال 1 ياك، داكور. دونك اشنو هو الطابلو دو فارياسيون ديال هاد لا فونكسيون جي؟ هو هذا على موان لانفيني بلوس لانفيني. لقينا بأن لا ديريفي نيجاتيف سور موان لانفيني زيرو بوزيتيف على زيرو بلوس لانفيني. دونك لا فونكسيون جي elle est strictement décroissante sur moins l'infini 0 et strictement croissante sur 0 plus l'infini. وهنا ضفنا ليماج تاع 0 هي واحد. هذا هو لو طابلو فارياسيون ديال لا فونكسيون جي. مزيان. آخر سؤال في هاد لا بارتي de C, on déduire que pour tout x de R, g de x est supérieur ou égal à 1. Alors, هاد جواب على هاد النوع من الأسئلة كنستعملو لو طابلو دو فارياسيون ديال الجي، يعني هذا ياك. اش نستنتجو منو؟ بأن الجي décroissante et croissante. وهاد العدد هذا في هاد الحالة تنسميوه لا فالور مينيمال ابسولو ديال لا فونكسيون جي على الانترفال موان انفيني بلوس انفيني، يعني على ار كله. دونك إلا بغينا نجاوبو غنقولو 1 est la valeur minimale de f sur r. Donc, quel que soit x appartenant à r, g de x est supérieur ou égal à 1. يعني كاع les images sont supérieur à 1 لهاديك لا فالور مينيمال اللي هي واحد. هذا هو الجواب.